السلام عليكم، مرحبا بكم في اخر فيديو في لاكوسمولوجي ان شاء الله اللي غندويو فيها على البلانيت مارس اولا كوكب المريخ. ونبداو على بركه الله. Planète Mars. La planète Mars porte le nom de planète rouge en raison de sa couleur. Il est fait du matériau rocheux très dense. La distance de Mars au Soleil est une fois et demi supérieure à celle de la Terre. كوكب المريخ اللي كيتسمى بالكوكب الأحمر بسبب داك اللون ديالو، وهو مصنوع من واحد المادة كثيفة جدا، والمسافة من كوكب المريخ حتى للشمس هي مرة ونصف أكبر من المسافة من الأرض. من الأرض. Mars est 207 millions de kilomètres du Soleil, dont sa position la plus proche périphérie est à 249 millions de kilomètres du Soleil, dans sa position la plus éloignée. قال لك الكوكب المريخ المسافة كيبعد واحد المسافة ديال 207 كيلومتر على الشمس في الوضعيه ديالو اللي كيكون فيها اللي كتكون فيها الشمس قريبه زعما، يعني كتكون في لا بيريفيري. وقلنا شنو هي لا بيريفيري؟ هي واحد فيبل ديستانس كسيبار اون بلانيت افيك لو سولي، يعني المسافه اللي كتفصل لينا ما بين الشمس واحد البلانيت هي البيريفيري. يعني ملي كتكون الشمس في اقرب بوزيسيون ليها اللي هي البيريفيري كيبعد عليها المريخ ب 207 مليون، وكتبعد ب 249 مليون دو كيلومتر على الشمس ملي كتكون في الوضعيه البليز لوان، يعني البعيده اللي كتسمى بالافيلي لا بلي غروند ديستانس، هي لا بوزيسيون بليز éloignée. L'orbite de Mars est plus elliptique que celle de la Terre. Sa distance au Soleil varie donc plus en son point le plus proche du Soleil. Mars reçoit 45% de rayonnement en plus qu'en son point de plus éloigné. Les températures de surface peuvent varier de moins 125 degrés à 22 degrés Celsius. مدار المريخ. قالك مدار المريخ هو الاكثر ايليجيا من مدار الارض. يعني قلنا اصلا بلي المدار ديال لي بلانيت كيكون ايليجي ماشي سيركولير، كيكون بحال بيضاوي، وبالتالي في المسافه بين الشمس وبين المريخ كتفاوت بزاف. وعند النقطه القريبه، يعني اقرب نقطه من الشمس، كيتلقى المريخ، يعني كيتلقى المريخ واحد الاشعاع اكثر بنسبه 45% من اللي كيكون في النقطه ابعد منه. يعني ملي كيكون في واحد النقطه اللي كيكون قريب فيها من الشمس كتوصل الاشعاعات بزاف مقارنه ملي كيكون في واحد النقطه اللي بعيده على الشمس. هذه راه باينه اصلا. ويمكن زعما تختلف ديك درجه حراره السطح من ناقص 125 دوغري سلسيوس حتى ل 22 درجه مئويه. La surface de la planète rouge consiste en un désert glace prismé de blocs rocheux et hérissés de dunes et de cratères. Mais il possède également certains des sites les plus spectaculaires du système solaire. Ces volcans, canyons, par leur importance rendant ceux de la Terre très amoindrés, moins importants en termes de volume et de taille. Sa couleur rouge teint à son sol riche en oxyde de fer ruile. السطح ديال كوكب المريخ يتكون من صحراء متجمدة تتناثر فيها الصخور والكتبان الرملية والحفر، ولكن عندها عاوتاني واحد المواقع الأكثر روعة في النظام الشمسي، حيث فيها البراكين والأخاديد
بحكم الأهمية ديالها كتخلي ديك اللي كاينة في الأرض كتبان صغيرة بزاف بزاف وكتكون عندها أقل أهمية من حيث الحجم. يعني دوك البراكين اللي كاينين في سطح المريخ راه هما كبار بزاف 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 مقارنة مع اللي كاينين في سطح الأرض. واللون ديالها اللي قلنا كيكون احمر لاش كيرجع؟ يعني كيرجع لكون التربه ديال سطح الارض غنيه باكسيد الحديد ولا الصدى. داكشي علاش كيبان لنا الكوكب الاحمر، زعما كيبان لنا كوكب المريخ احمر، وعلى داكشي علاش كيتسمى الكوكب الاحمر. دابا نشوفوا l'atmosphère. Mars possède un climat du nuage et du vent dominant. Sa mince atmosphère contient surtout du gaz carbonique. Un tiers de l'atmosphère peut geler au pôle. الغلاف الجوي ديال المريخ قال لك كيحتوي على يعني كيحتوي على واحد المناخ والسحب والرياح اللي مهيمنه بزاف، يعني كتواجد بكثره بزاف. والغلاف الجوي ديالو اللي رقيق بزاف في الغالب كيحتوي على ثاني اكسيد الكربون، ويمكن ليه يتجمد في ثلث الغلاف الجوي عند القطبين لي بول. Le mouvement rétrograde, les planètes au-delà de la Terre, dont Mars semble parfois reculer dans le ciel, n'a pas changé. Non. Si ce qu'on appelait le mouvement rétrograde, Mars n'a pas changé de direction, mais tournant moins vite que la Terre autour du Soleil, il semble reculer lorsque celle-ci l'a dépassé. هاد الموفمون ريتروغراد اولا الحركه التراجعيه قال لك بعض المرات كيبان لنا الكواكب خارج الارض بما في ذلك المريخ كتنحسر في السماء، وهذا اللي كنسميوه بالحركه التراجعيه. فالمريخ زعما ما كيغيرش قال لك الاتجاه ديالو، ولكن ملي كيدور بسرعه اقل من السرعه ديال الارض حول الشمس كيبان لنا انه كيتحرك للوراء عندما يمر الاخر به. La vie qu'il existe sur la Terre nécessite la présence d'eau, bien que celle ne puisse exister sur Mars à l'état liquide en raison du froid qui règne. Certains traits de sa surface laissaient présager qu'autrefois l'eau collait sur la planète. Des sondes ont découvert la présence de canaux qui n'ont pu être creusés que par l'eau courante. Les scientifiques pensant que le terrain chaotique de Mars a pu de former lorsque de l'eau enfermée dans le sol s'écoulait rapidement en les fracturant. قال لك الحياة كتطلب كما على الأرض وجود الماء، يعني أي كوكب باش تكون فيه الحياة ضروري من وجود الماء، على الرغم من أنه لا يمكن باش يكون هذاك الماء في سطح المريخ. علاش؟ حيتاش في المريخ كيكون فيه البرد بزاف، يعني كيكون فيه الكلاص، دونك الماء كيكون في الحالة الصلبة، وكتشير بعض سمات السطح ديالو إلى أن المياه كانت كتدفق في الماضي على الكوكب، والمجسات دوك المجسات لي صوند اكتشفت وجود قنوات لا يمكن حفرها إلا بالمياه الجارية، ومما خلى العلماء يعتقدوا أن دوك التضاريس الفوضوية اللي كاين في المريخ ربما زعما تشكلت ملي دفقات لينا دوك المياه المحاصرة في الأرض بسرعة، ومما أدى إلى تشققها. La surface de la Terre, la surface de la planète, les régions élevées dominant hémisphère sud de la planète, tandis qu'au nord s'étendent de vastes plaines de longues falaises séparant les deux zones. Des cratères formés par des impacts de météorites marquent les régions du sud et sont cachés au nord.
البنية ديال كوكب المريخ أولا الكوكب الأحمر. قالك في الكوكب الأحمر كتهيمن لينا دوك المناطق المرتفعة على النصف الجنوبي للكوكب، بينما في الشمال يعني في النصف الشمالي كتمتد فيه سهول شاسعة كتفصل لنا دوك المنحدرات الطويلة بين المنطقتين، وتشكلت دوك الحفر اللي هما لي كراتير. تشكلت دوك الحفر نتيجة اصطدام النيازك وخلاو لينا دوك المناطق الجنوبية تخبأ لينا في الشمال. نمشيو دابا لاخر فقرة اللي هي Olympus Mons. Il est le plus grand volcan de Mars et de tout le système solaire. Il s'élève à 24,000 mètres au-dessus des plaines de Tarsis qui l'entourent et présente à ses pieds une falaise de 6,000 mètres de haute de volcan, mesure 600 km de large et son cratère de 90 km sans éruption. La plus récente remonte peut-être à 25 millions d'années. هاد أولمبيوس مونس اللي هو واحد البركان، قالك هو أكبر بركان على سطح المريخ وفي النظام الشمسي بأكمله، يعني أكبر بركان كيتواجد مقارنة مع كاع دوك البراكين اللي كاين سواء في الأرض ولا في الزهر ولا في الكواكب الأخرى. كوكب المريخ قلنا هو اللي كيحتوي على واحد البراكين اللي ليها أهمية بزاف، يعني كبيرة بزاف. وكيرتفع هذا البركان هذا ب24,000 متر فوق سهول تارسيس المحيطة، وكيبلغ الارتفاع ديالو 600 متر من عند قدميه، وكيبلغ العرض ديال هذا البركان 600 كيلومتر، والكراتير ديالو ولا الحفرة اللي خلاها مثلا ديالو هي 90 كيلومتر. ويقدر يكون ثوران ديالو ولا الثوران ديالو زعما بحال قلتي الهيجان ديالو ولا لاكتيفيتي ديالو النشاط ديالو الاخير قبل 25 مليون سنه، يعني قبل 25 مليون سنه كان اخر زعما النشاط ديالو كان قبل 25 مليون سنه. اذا كنكون ساليت لا بارتي ديال لا كوسمولوجي. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوها بعدا وما يكونش عندكم حتى شي مشكل فيها، ولا عنده شي حاجه ما فهمهاش يكتبها في كومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم. بالنسبه بغيت نطرح عليكم، ما عرفتش واش بغيتوا نخدم معكم التيدي ديال الكوسمولوجي او لا نبدا لكم في الكلمه. يعني نتوما شنو بغيتوا، واش نبدا لكم في الكلمه حتى هي باش نكملوها عاد نديروا التيديات ولي زيكزام، اولا ندير لكم التيدي ديال الكوسمو عاد نديروا الكلمه. المهم اللي بغيتوا اكتبوا لي في الكومونتير باش ان شاء الله في اقرب وقت نبدا لكم شنو بغيتوا نديروا ان شاء الله. وشكرا على المتابعه ديالكم، كنتمنى تكونوا فهمتوا.